واختي جوعانة واريد لها لفه، لانه مرقت منها وقالت لي انا جوعانة واريد لفه. ويلي عليه جوعان على لفه اكو هاي لا. لفه. اما لا، مو لفه، مو لفتين. بس انا اريد اختي لان اختي اهم مني، بس انت اريد وياها أشبع. تاكل حبيبي. لا عمو. انت عراقي لو سوري؟ لا، عراقي، بس اريد عراقي. بس اريد اختي لفه، بس ما بشي. لا، عمر عمر. الله عمر عمر. يحفظك. حبيبي. عمو. جوعان، سوي لها لفه. لا عمو، انا ما اريد، بس لاختي. شو تحب شنو؟ ما كيف. كباب، فلافل تحبون؟ لا، اريد كباب عمو. كباب، سوي لها كباب. ابن الاصول مستحيل يسمع كلمة جوعان لاي شخص يجي بهذا البلد، مستحيل. كباب دجاج، كباب لحم، بعد عيوني عمو، تعال قعدي وتدللين. هاي بس بالعراق. في شيء تسوي كباب. الله يحفظك والله يخليك يا عمو. حبيبي، تعبني. رحم الله والديك عمو، الله يحفظك. الله يحفظك لجهالك ان شاء الله. تجي على ام فاطمة مثل امك تسوي لك يا حبيبي، ابو الامر ابويا. رحم الله والديك. والديك. عمو. ابويا، والديك. مثل أمك، طول عمر العراقي وهو يتربى على شيء، كل أم عراقية هي أمك، وكل بنية هي أختك، وكل طفلة هي بنتك، وجيرانك أنت مسؤول عنهم وتحامي وتخاف عليهم وتوقف لهم بوقت العازة، وبن منطقتك هو ابن البلد. تمام. بس هاي المقابلات جابكم كل تاكلون. لا، رحم الله وقت ما والديك. تجوعون تجون تاكلون وتروحون. ماشي، رحم الله والديك. يعني عمو. أبويا. الله يرزقك. انت بنتي. الله يحفظك لجهالك. العافيه، جيب صمون من هناك، طلع صمونتين. هاي صمونتين. اي، هاي صمونتين، إي. سوي لهم اليوم هاي مقبلات، مقبلات تطيبون. اما ان شاء الله من يصير علي انا اجيب لك كان. حبيبي، مو هيك ابويا؟ لا عمو، انا اعتبر دينا علي. شنو زين ابويا، انت مثل ابني، شو وقت ما تجوع تجي تاكل وتروح. ومو دائما هنا. اي خالة. إيه، من يقول أنا تشوف أشوفه. ما عندك تعالوا كلكم. لا خالة، هاي علي دينا. لا حبيبي، لا. عمو. يا خاله، ما عندي اسوي لك هاي. رحم الله والديك خالة. وقت ما تشوف روحك جوعان تعال. طيب، لكم سفر تاكلون وياكم؟ شنو اريد اكل؟ يعني جوعان. ناس، اوكي، سوي لكم بعد تاكلون وياكم. لا لا لا، الله هاي مش يرزقك. مقبلات هناك مرة واعي. لا، انا ما احب شيء بس هنا. هذا راح يمك برا هنا، رحتوا فيها عمي. عم نفسي خلي. كباب. هنا الحجي مو بس انسانيته اخذته، وممكن اي شخص بالشارع بيجي يقدم هاي المساعدة وينطيهم الاكل، لا، قال لهم تعالوا اقعدوا يمي تاكلون لحد ما تشبعون، وشنو اللي تريدوه يصير لكم.